بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. والسلام عليكم أيها المؤمنون جميعا ورحمة الله وبركاته. في هذه اللحظات المباركة حيث يتهادى نور الفجر على أرجاء طيبة الطيبة وتنبلج خيوط الصباح الأولى معلنة عن يوم جديد، يوم عيد، هنا عند عتبات مسجد الميقات ذي الحليفة تتجلى الروحانية في أبهى صورها. تعالوا معنا في هذه الرحلة البصرية والإيمانية الفريدة لنشهد كيف تتشكل بهجة العيد من قلب الهدوء. سننتقل بكم من سكينة صلاة الفجر وجمالها إلى تدفق الأرواح وازدياد الحشود، وصولا إلى لحظات الصلاة العظيمة التي تملأ الأرجاء بالتكبيرات الصالحة. شاهدوا كيف يبدأ العيد في مسجد الميقات من الفجر حتى التكبيرات، مشاهدة ممتعة نتمناها لكم. فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى وييسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد أيها المسلمون إن هذه الأيام المباركة التي نعيشها ونتخير ظلالها لهي خير أيام الدنيا فخير يوم طلعت عليه الشمس يوم عرفة وأعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القرن وهي الأيام التي أكمل الله فيها لعباده دينه الذي ارتضاه لهم دين الإسلام اليوم منه وهو في الآخرة في شريعته المحكمة المدخلة بما فيه صلاح الحال والمآل وبما به صلاح البلاد والعباد وبما به تتحقق المصالح العليا للخليقة في عاجل أمرهم الحجاج والمعتمرين ربنا اجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر وما بطن وعن الزنا واللواط والسرقة والربا وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق وكل طيب طاهر من الأطعمة والأشربة لا ضرر فيه فهو